ان شاء الله نحاولوا نسترجعوا اكثر عدد ممكن من المصابين. هذا هو l'objectif نتاعنا، نحاولوا انه يكونوا جاهزين، ما نتسرعوش انه يبداو موجودين بالبدن بركه، لازم يكونوا موجودين في الدربي بالاداء ويكونوا في صحة جيده، معناها en bonne santé، كان ينجموا يكوروا match derby كبير. ان شاء الله نسترجعوا مجموعة من اللاعبين ويكونوا حاضرين 100%. والله انا نحكي على جمعيتي، ما نجمش نتكلم على الترجي. الترجي يعرف مصلحته، واحنا ما نحضروش كان مباراة الترجي، نحضروا ثلاثة مباريات القادمه، لانه في ظرف اسبوع باش نلعبوا ثلاثة مباريات كبيره، ان شاء الله نكونوا في المستوى. الحمد لله، روح وثقه بيني وبين الملاعبيه وتشجيع من الجمهور، ان شاء الله نواصلوا، مازال ما عملنا حتى شيء. L'Espérance لازمها تهبط، elle doit imposer son jeu، elle doit imposer son style، لازمها تربح ماتشوها. c'est vrai que c'est un derby، والديربي صعيب، ونحترموا معناها الفرق المنافسة الكل اللي باش تلعب ضدنا، لازم نحترموها الكل، quel que soit معناها ال classement نتاع l'équipe اللي نلعبوا ضدها، mais on est là معناها باش نربحوا، باش نكونوا احنا pour prendre un ascendant psychologique على tous les adversaires نتاعنا du jour. Si on essaie seulement, on essaie de passer ce message-là aux joueurs, on est foutu. Non, le message, il doit être clair. On est là pour gagner. مش لعب، sans prudence، sans rien du tout. Non، صدقني non. انا ما ماتش واحد derby، même حتى كي يكون معناها c'est un grand match، c'est vrai، mais c'est toujours à chances égales واحد، mais toujours نخاف الماتشات الصغار اكثر من باش تلعب match derby، فهمت؟ خاطر ديما الملاعبين يحضروا اقل برشا في الماتشات الصغار والماتشات الكبار. بالعكس، معناها sur le plan mental الملاعبين باش يكونوا حاضرين وجاهزين، juste un peu plus de confiance en leurs moyens، ان شاء الله tout se passera bien. عندي ثقة فيهم كبيرة. Le derby, ben, ça va être un match très important, on le sait. Si on veut continuer à viser les places pour la Champions League ou le titre. Donc ouais, ça va être difficile, mais voilà, on est en confiance avec cinq victoires d'affilée. إن شاء الله، on vise la victoire. دليل الناس الكل تستنى في الدربي، باش تلعب في الدربي. ال réponse عند l'entraîneur، ال réponse عند l'entraîneur. انت حاضر؟ ان شاء الله. لا، كمل كيما كنت، سواء معز، نخدموا مع بعضنا الزوز، l'entraîneur يقول شكون يكور وشكون ما يكورش، حاجة عادية هذيك، نخدم على روحي وهذاك هو. ماتش الدربي كيفاه؟ والله ما نقول لك، ماتش كاسح، ندخلوا concentrés 100%، ان شاء الله ربي يوفقنا. ماتش كاسح خاطر من بعد نمشيو ل l'Étoile، ان شاء الله نجيبوا 3 points. باش نركزوا على طرح الدربي، وقدرة ربي ان شاء الله فما résultat باهي ان شاء الله. صحيح، ان شاء الله نحن في مخاخنا ما ثماش غير الربح، قدرة ربي ان شاء الله فما résultat باهي في الدربي. bien sûr، match derby، معناها في match derby لازمنا نكونوا مركزين فيه باش تحسم فيه بطوله، ونحن نركزوا على ماتشونا، نلعبوه كيف الماتشات الكل، ماتش نتاع 3 points، هذاك هو نركزوا عليه. احنا ما يهمناش في البطوله، ما يهمناش في ال classement.